لان احنا من هسه عندنا العيد نستشار ننتظر النجف سيد علي السيستاني الكبرى العظمى، آية الله من بعد الله هو صار. ليش ما يحكي عن الفساد؟ هو منو الحكومة؟ الحكومة شيعية، لا حد يكون، لا حد يقول حكومة سنية، لا حد يقول حكومة مسيحية، المسيحيين اقلية شعبناهم، شعبهم داعش. الحكومة بيدنا احنا شيعة، النجف الاشرف بانين كل واحد قد الله، قد الله جوامع والبخل والكم بس 7 ايام لا اكل ولا الله يقبل محمد. احنا اهل الخير، العراق ميت جوع، تعرفون احنا هنا عايشين بالعراق، عالم ما عايشه. انا ام خبز يابس تاكل، استراليا خلت ناس تدز لنا فلوس. تدرون ما حد يدري. ساكتين ليش؟ احنا جبناء، شعب جبان. لا حد يقول يبيع بطولات، احنا شعب جبان. احنا نريد واحد الف رحمه على صدام، ليش يقتل ويذبح يحبوه؟ هسه يقولوا خرب، ليش صدام؟ صدام شلون كان يذبح هذول ضده، المعارضة ضده، يذبحهم عبين، خرب عشتهم، جاي يموتون 1000 باليوم، ملايين يموتون. بس اريد احد اوصل رساله، انا مو شاب، شاب كم شباب راح، الشباب والله.